بغيت نهضر مع الناس ديالي. دخلت عليكم بالله، واش انا كنهضر على شي حد؟ واش انا كنبغي نطلع على ظهر شي حد؟ هذا واحد خاينه، ماشي خاينه، خيتي هذه. قبل ما تهضر عليا، راجلي بزاف عليك، راجلي كاع ما كيلبس تكاشط ديال العيالات ويهز الصيكان ديال العيالات وبقى ليك. انا بزاف عليك. انا الحمد لله كنت كنبين المعيشة ديالي، راه حيت نتبروا مع رجالهم، والمراة ماشي عيب تتعاون مع راجلها. خوتي انا هاد خينا ما كنعرفوش وما عندي به حتى شي علاقة. علاش شعلت فيك العافية من جهتي ومن جهة راجلي؟ انا كنت كنبين حياتي، الحمد لله كنبين حياتي محترمه، ما كنديرش كيف كنت من à zéro، والحمد لله ربي سهل عليا على قلبي الزوين. وكتشوف الناس غادي، كتشوف الناس ربي مسهل عليهم، كتشعل فيك العافية. فهمت؟ ضرب بزاف، ما عندك ما تقول فيا، مرا ونص والحمد لله، وراجل في جنابي وانا مرا في جنابه، وما عندك ما تقول فينا. الا كنبان مستورة، ما كندير حتى شي حاجة خايبة، خدامه على وليداتي ومعاونه راجلي. حنا كنديروا مستقبل لوليداتنا، وتحية لاي مرا واي راجل كيتقاتل على وديت وليداتو وما كيديروا حتى شي حاجة خايبة. انا ما كندير حتى شي حاجة خايبة، انا ربي كيسهل عليا. علاش ربي كيسهل عليا؟ حيت انا شايفني ربي كيفاش كنتقاتل على وديت وليداتي وما كندير حتى شي حاجة خايبة. كنبين المحتوى نقي، وكنبين واحد الصورة زوينة بان المراة تصبر مع راجلها واخا ما يكونش عنده، ربي كيسهل من بعد. خوتي انا فيما كنحط شي فيديو كيدخل عندي كيبقى يستهزئ بيا وكيبقى يعايرني، كنقول ماشي مرة ماشي جوج، كنعال الشيطان. عاوتاني خرج بسطوريات، صافي راه شفتوني انا كتبت عليه، هو ما بغاش يعطيني اتساع. دابا خارج حيت عرفتيني راجل ونص، حيت عرفتيني مراة ونص ومرج. إيه انا الحمد لله انسانه عادية وربي مسهل عليا على قلبي الزوين. انا راجل كاع ما نخليه كاع يخرج وبعد مني وعطيني اتساع، وبعد مني وعطيني اتساع. انا راه مرت الراجل اللي جالس وكتجبدني. انا قلت لك انا راجل كيبغيوني على طبيعتي، اما حيت انت عزيز عليك التعاطى. انا الحمد لله انا ما كنجبد حتى شي واحد، انا بخير عباد الله، ما انسانه على طبيعتي، كنبين حياتي بلا زواق. نتوما عزيزين عليكم الزواق والتبوزيق، انا ماشي من هذاك النوع. انا كنطلع الحمد لله والناس كيبغيوني، وانا عمري عايرت شي واحد لاني انسانه محترمه، وانا ما كنديرش شي حاجة اللي غادي يغضب عليها الله سبحانه وتعالى. هذوك اللي كيبردوا على راسهم بحال هو انا راه ما كنهضر على حتى شي واحد، راه انت اللي كتجبدني. هاد السيد هذا كيجبدني بزاف، سمحوا لي على هاد السطوريات. انا واحد الانسانة فقيرة بحالي بحالكم، واحد الانسانة انا كنتقاتل على المعيق ديال الناس، وعزيز عليه دائما بقى يقول ناري مسكينه، ناري مسكين، ناري. سير ماكل العيالات، وسير ديها في صيكانك وفي جلالبك وفي تكاش فاضعه. وانا واحد الانسانة ماشي واخا انا هضرت عليها محسد هذاك وهذا كيطلع المشاهدة بلا ليات، وحتى اصلا ما عندوش المشاهدة، اصلا ما عندنا مشاهده. شكون كيتفرج فيه؟ شكون كيتفرج اصلا في هذا؟ كاع انا تدابسي مع كلشي بنت لك. انا سير عطيني اتساع، انا ما كنعرف نخسر هضره، ما كنعرف نسب. انا بنت الناس مربيه عليك، سير برد على راسك. ايوا فهم، سير نقي حالتك، انا بزاف عليك. قبل ما تجبد سيدك عاتق راجل عليك، راجل صاحبتي اش تعطي غيدعي عاتق، غيدعي وسير يدعي صاحبتي كيبقى. هذا حكار، هذا حكار، حكر على هاد السيدة وحكر على راجلها، ما كتعرفو، ما عمرك كتهضر على اليوتيوب. اليوتيوب تقد عليه انت، اليوتيوب راه راجل عليك، اليوتيوب راجل عليك نتايا، واليوتيوب كيقدوا عليها الرجال والعيالات، فهمتيني؟ والحمد لله محترمه وما كندير حتى شي حاجة خايبة، واللهم لك الحمد مع راجلي ومع عائلتي فقط. ماشي لقيتيني انايا كنبان مع هذا ولا مع هذا ولا مع هذا، اللهم لك الحمد كندير محتوى نقي والناس كيبغيوني، وشفتي تبارك الله الناس كيحبوني، وشفتي المشاهدة شعلت فيك العافية. انت درتي اليوتيوب وما قديتيش عليه، انت درتي الشوهه في اليوتيوب وما قديتيش عليه، بالشوهه ديالك وما حبوكش الناس، فهمتي؟ انت كتغير من لالاك، من لالاك سامية، وما كنعرفكش، نضتي وهضرتي عليا. علاش هضرتي عليا؟ حيت مغيار الحساد، حيت تبارك الله ناض ليا الشعر اللي ما ناضلكش نتايا ما شاء الله. شتي الشعر اللي ناض ليا انا، حيت انت ما ناضش ليك، دابا معاه، حيت انا راجلي نهار ديتو ما كان عنده والو، ونضت انا بحالي بحال اي وحده، بحالي بحال اي ناس. نضت انا درت يوتيوب وخدمت على راسي به، محترمه راسي، ما كان مسوره وما كندير، اللهم لك الحمد. وراجلي انا عمرو لبس التكاش ديال العيالات، ولا لبس شي ولا دار الدمالج ولا الصيكان ديال العيالات باش يجيب المشاهدة، الحمد لله.